يا شعر احضر يا حكي شد لي راحي، وعي الفراهيدي مع البحر الطاوي. يا شعر احضر يا حكي شد الرحيل، اوعوا الفراهيدي على البحر الطويل. حلو. البحر اللي خلى التايتانيك تغرق تميل، قدام بحر مواهب بيطلع هزيل. طيب. اللي بيعرفوني بيعرفوا الله وكيل، اخسر بجولات التحدي مستحيل. وتشعل الثورة بغضب شاعر أصيل، عاوهج نار الفكر حمصت الفتيل. وساعة ما شافوا النار عم تشعل شعيل، وبدربها أخضر ويابس عم تشيل. الزغلول وسعادي تمني خلصوا زتوها المعطر الاسم الياس خليل. زتوها المعطر الاسم الياس خليل. زتوها المعطر الاسم الياس خليل. الله. بدكم زودي على بكير مش بقى. يروحوا يوعوا ابو حسين وابو نبيل وطانيوس عبدو وروحانا وإيميل وابو روكز وحنا ومجد أول رعيل يمضوا عدف الحامل ويا بستقيل. تشعل الثورة بغضب شاعر أصيل، عوهج نار الفكر حمصت الفتيل. وساعة ما شافوا النار عم تشعل شعيل، وبدربها أخضر ويابس عم تشيل. الزغلول وسعادي تمني خلصوا زتوها المعطر الاسم الياس خليل. زتوها المعطر الاسم الياس خليل. زتوها المعطر الاسم الياس خليل. اوف الزغلول بحر وبحر بوزاهي غميق، وما بين بحر وبحر خليتك غريب. اذبحني احرقني سكر علي المضيء العملاق، بدو خصم ما بدو صديق. حلو حلو يا الياس، حلو. جندرك حرقوها وبكي الأصل العريق، لكن عطاها شعبها مركز يليق. ويا ما احترق أبطال بالظرف الدقيق، حتى الوطن يوعى ومن الحرقة يفيق. بالأمس كبش المحرقة شق الطريق وخلى الشعوب معذبة من كل ضيق. واليوم كبش المحرقة بفن الزجل خلص زجل لبنان كله من الحريق. خلص زجل لبنان كله من الحريق. خلص زجل لبنان كله من الحريق. قديش ما عندك حضور ولا بريق، ما تتخن زنودك عهالسيف الرقيق. لما البريق يعاند الصخر العتيق، بالطبع بده ينكسر راس البريق. حلو. اذبحني حرقني سكر علي المضيء، اذبحني حرقني سكر علي المضيء، العملاق بده خصم ما بده صديق. بالامس كبش المحرقه شق الطريق وخلى الشعوب معذبة من كل ضيق. واليوم كبش المحرقة بفن الزجل خلص زجل لبنان كله من الحريق. خلص زجل لبنان كله من الحريق. خلص زجل لبنان كله من الحريق. بحرب القوافي انقلت يا نار ولعي. الله بدو نهيدك يوصل على مسماعي. حلو. بحرب القوافي انقلت يا نار اولعي، بدو نهيدك يوصل على مسمعي. طيب. وخلص من قطوعك معي ومن مقطعي من قبل ما تخلص زجلنا وتدعي. حلو. شو فيك من جندرك يا هالألمعي، ومن سيرة الأبطال الواجب دعي. احرقتك ببيت الدين عانار الوعي، وانفج راسك تحت كبسة اصبعي. وهلق بميروبة لتقرب موقعي، بتعرف غضب بركان اشعار وعي. مش وحدك اللي بتكون كبش المحرقة، بحرق إله الشعر لو غنى معي. بحرق إله الشعر لو غنى معي. بحرق إله الشعر لو غنى معي. يا حضرة الأستاذ اصغي المطلعي، شغل المنابر غير درس الجامعي. حلو. يا حضرة الأستاذ اصغي المطلعي، شغل المنابر غير درس الجامعي. ما عرفتني جراح كلمي بمبضعي، بسحب شرايينك عبنج الموضعي. احرقتك ببيت الدين، هاي للدكتور خليل. احرقتك ببيت الدين على نار الوعي، وانفج راسك تحت كبسة اصبعي. وهلق بميروبة لا تقرب موقعي، بتعرف غضب بركان اشعار وعي. مش وحدك اللي بتكون كبش المحرقة، بحرق إله الشعر لو غنى معي. بحرق إله الشعر لو غنى معي. بحرق إله الشعر لو غنى معي. أوف يا معرفي جروح القوافي قطبي، من قبل ما جبين المعاني تقطبي. مش مرجلي تحرق إله الموهبي، قادر بقشي تحرق الزرع العبي. روما حرقها من قبل منك غبي، مجرم ما فكر بالمسيح وبالنبي. ولما الصبي يلعب بنار ملهلبي، بيحرق حضارة كاملة بالمكتبي. وحتى ما تحرق ربك ورب الزجل، رح امنعك بالنار تلعب يا صبي. رح امنعك بالنار تلعب يا صبي. رح امنعك بالنار تلعب يا صبي. اوف بأوقيانوس الإلهام أبحر مركبي، ومهر الزمن لما بمجالي مركبي. حلو حلو حلو. حقك يا موهبتي الفوارس تغلبي، مجدك قريشي وعنفوانك تغلبي. حلو يا مرسول. مش مرجلي تحرق إله الموهبي، قادر بقشي تحرق الزرع العبي. روما حرقها من قبل منك غبي، مجرم ما فكر بالمسيح وبالنبي. ولما الصبي يلعب بنار ملهلبي بيحرق حضارة كاملة بالمكتبي. وحتى ما تحرق ربك ورب الزجل رح امنعك بالنار تلعب يا صبي. رح امنعك بالنار تلعب يا صبي، رح امنعك بالنار تلعب يا صبي. أوف أوف، روما اللي فيها مثلك وفيروس خفي، نيرون بدها ونار حمرا وعاصفي. الله يا الياس يا ميكروب شعر وصفصفي، الميكروب بده نار تنشوفه قفي. وعنار مار الياس وشموعه وصفي، قداسك وانت لشفيعك مش وفي. حلو. نار الشمس من وهجها العالم دفي، لولا اختفت هالكون كله بيختفي. ونار شمس فوق المنابر والعة، لولا انطفت كل الاسامي بتنطفي. عرفنا من غرور الجهالي من شفي، كدوا العرق للياس بدو من شفي. عرفنا من غرور الجهالي من شفي، كدوا العرق للياس بدو من شفي. ويفكار عادل جبر والع ارصفي، اللي وزت اللي بيطفوا عابلاط الارصفي. اوعى نار نار الياس وشموعه صفي، قداسك وانت لشفيعك مش وفي. الله. نار الشمس من وهجها العالم دفي، لولا اختفت هالكون كله بيختفي. ونار شمس فوق المنابر والعا، لولا انطفت كل الاسامي بتنطفي. اوف ميكروب شعري، ميكروب شعري تكاثر وشكل فرق، هيدا وباء العلم عاجهلك مرق. ميكروب شعري تكاثر وشكل فرق، هيدا وباء العلم عاجهلك مرق. كل من فعلت وكدك بسرعة العرق، بتحرق عفش بيتك على كاس العرق. طفي لسان النار لو رعدك برق، طفي جحيم من الفتن صفك خرق. احرقت الذهب بديونك تحول ورق، احرقت الورد بالنار ما عاد انسرق. ولو تحترق شمس الفلك عالمفترق، فحم حلاها وعالاسامي ما شرق. واسمك اذا حد انطفى ما تحرقوه، شو بيطلع من الاسم لما بينحرق؟ شو بيطلع؟ صحي لما بمطرقته طرق، ما ضل باب بشعرنا إلا انطرق. وعادل إذا تغنج علي وانهرق، بيكون دم البطل لازم ينهرق. حلو حلو. حرقت الذهب بديونك تحول ورق، حرقت الورد بالنار ما عاد انسرق. ولو تحترق شمس الفلك عالمفترق، فحم حلاها وعالأسامي ما شرق. واسمك إذا حد انطفى ما تحرقوش، وبيطلع من الاسم لما بينحرق. بحياة الله ترجموا هالعنعني. الله. شو عم بيحكي فارسي أو أرمني؟ طيب. بحياة الله ترجموا هالعنعني، شو عم بيحكي فارسي أو أرمني؟ يا ألفريد نوبل دخيلك مدني برزمة ديناميتك لحرق الغشمني. حلو. يا ألفريد نوبل دخيلك مدني برزمة ديناميتك لحرق الغشمني. ولك بحرق ولادي وعفش بيتي ومسكني، ولا يمسهم محتل متعجرف دني. حلو. البخور حرقته النفوس المؤمنة، وحرق الذهب وحرق الشمع غطاك بالنور السني، وحرق الذهب عطيك عقود ملونة، وحرق الورد ما ورد مشروب وهني. لكن انت محروق عندك لمطين، مش منتبه شو عم يصير بهالدنيا. يا الياس، يا الياس بدك وجه حف ومعجني، وخبز الشعر تاكل شهر من معجني. حلو حلو. يا الياس بدك وجه حف ومعجني، ومعجني، وخبز الشعر تاكل شهر من معجني، من معجني، تتصير تعرف عالمنابر شو بني كفي، شو هدم من قصور وشو بني. الله. بحرق ولادي وعفش بيتي، الله، ومسكني، ولا يمسهم محتل متعجرف دني. البخور حرقته النفوس المؤمني، وحرق الشمع غطاك بالنور السني، السني، وحرق الذهب عطيك عقود ملوني، وحرق الورد ما ورد مشروب وهني. لكن انت محروق عندك لمطين، مش منتبه شو عم يصير بهالدنيا. اوف الياس الطفاك، الياس الطفاك، والفريد وانشتاين استغلوا عليك الخرد اياب وحنين. حلو حلو يا الياس. فكر معي بقيمة رهين المحبسين، مطفي مخلى عن النثر والشعر دين دين، وبشار مثلي كان مطفي من اثنين، حب الحبيبي عالسمع من دون عين. ولما انطفى النور بنظر طه حسين، أهدى البلاغة فكر أصفى من اللجين، وجدك هوميروس كان للميزان عين، مطفي ولا تسأل انتباه الياس وين. حتى الأدب يهديك ذات الانتباه، يا ريت فيك بينطفوا هاللمطين. يا ريت. عكتاف منبرنا خلعت البردتين، وركعت عرقاب الأعادي ركعتين، ويا عادل اللي رجعتك بخفي حنين، معجنتني تيصير عندك معجنين. الياس الطفاك وألفريد وأينشتاين استغلوا عليك الخرد يا ابو حنين. فكر معي بقيمة رهين المحبسين، مطفي ما خلى عن النثر والشعر دين، وبشار مثلي كان مطفي من اثنين، حب الحبيبي عالسمع من دون عين. ولما انطفى النور بنظر طه حسين، أهدى البلاغة فكر أصفى من اللجين، وجدك هوميروس كان للميزان عين، مطفي ولا تسأل انتباه الياس وين. حتى الأدب يهديك ذات الانتباه، يا ريت فيك بينطفوا هاللمطين. يا ريت فيك بينطفوا هاللمطين. يا ريت فيك بينطفوا هاللمطين. يا ناس يا ناس، شوفوا الفرق بالموضوع بين والع ومطفي واحكموا عالشاعرين. الله. شاعر وقع سكران مطفي بردتين، وشاعر عم يشرقت شعر عالميلتين. الله. شو العين في إلها وظيفة مش اثنين، ما بتمنع المبدع يوفي كل دين. برد المعري هوميروس طه حسين، بثورة حريق الفكر هزوا الفرقدين. حلو. بنور الأدب والعلم عبوا الدنيتين. وين هني وانت يا استاذ وين؟ هن انطفوا بالعين، شعلوا بالوعي، ومن دون وعي شو بينفعوك العينتين؟ ولك ناري بقلب الجفت صالت دكتين، ومش ناطرك الا ترف الجنحين. حلو. انضليت تجني عرهين المحبسين، برومي بالحبس بدك جمعتين. شو العين في إلها وظيفة مش اثنين، ما بتمنع المبدع يوفي كل دين. الله. برد المعري هوميروس طه حسين، بثورة حريق الفكر هزوا الفرقدين، بنور الأدب والعلم عبوا الدنيتين. وين هن وانت يا استاذ وين؟ هن انطفوا بالعين، شعلوا بالوعي، ومن دون وعي شو بينفعوك العينتين؟ اوف، طف الوعي وإياك تشعل باليقين، شو بيستفيد من الوعي شاعر حزين؟ لما التراب تفاعل بمجبال طين، من لا وعي شهواتنا كون جنين. وجه سؤالك للكبار بكل دين، ولا تسأل الخمار بالنواس مين. لما انطفى دوخ أمير المؤمنين، وبغفلة المأمون سيطر على الألمين. عاش الحياة بلا وعي، لكن عطيه إصدام بتطير عقول الواعيين. إصدام بتطير عقول الواعيين. إصدام بتطير عقول الواعيين. طفي الغضب، طفي عواطف شاعلين، طفي الأساوي على المنابر شاعلين. طفي الغرايز بالعقول البالغين، ولا تشعل بسرعة الثمار البالغين. طفي الوعي وإياك تشعل باليقين، شو بيستفيد من الوعي شاعر حزين. لما التراب تفاعل بمجبال طين، من لا وعي شهواتنا كون جنين. لما التراب تفاعل بمجبال طين، من لا وعي شهواتنا كون جنين. وجه سؤالك للكبار بكل دين، ولا تسأل الخمار بالنواس مين. لما انطفى دوخ أمير المؤمنين، وبغفلة المأمون سيطر على الأمين. عاش الحياة بلا وعي، لكن عطيه إصدام بتطير عقول الواعين. إصدام بتطير عقول الواعين. إصدام بتطير عقول الواعين. نار الكرم شعلتها بملقى الضيوف. نار الكرم شعلتها بملقى الضيوف، وانتو بخيل الجاحظ دخلتوا الكهوف. وخمرة زجل لبنان قالت يا عطوف، اغليني عنارك انت شاعر فيلسوف. وسكرة ابو النواس اشرف لك تعوف، القضى حياته بالمجون وعم يطوف. واحكي بشهامة عنترة الولع حروف، تغنى بثغر عبلة على معات السيوف. ونحنا ضربنا النار رصينا الصفوف، وصار العدو مدودخ ومطفي بهالظروف. احلفنا ما نطفي النار تيعود الوطن سيد ولا محتل ع أرضه نشوف. من كتر ما ولعان بالكلمة وشغوف، مطرح ما بضروا النار ممنوع الوقوف. كتاب اللي بيلمع بالوعي، كتاب اللي بيلمع بالوعي بقلب الصفوف، كتاب البلا لمعات عفن عالرفوف. وسكرة أبو النواس أشرف لك تعوف، القضى حياته بالمجون وعم يطوف. واحكي بشهامة عنترة الولع حروف، تغنى بثغر عبلة على معاد السيوف. ونحن ضربنا النار رصينا الصفوف، تركنا العدو مدودخ ومطفي بهالظروف. احلفنا ما نطفي النار تيعود الوطن سيد ولا محتل ع أرضه نشوف. محتل أرضه. عزمه شديد، الكل ارتخوا لكن أنا عزمي شديد. بطفي همومي بجرعتين من نبيد، وبترك أبو النواس ينظمني قصيد. كل ما العدو بأرضنا شعلوا إيد، لازم نطفي نارها بدم الوريد. ويا ما احترق بجنوبنا، ويا ما احترق بجنوبنا عمر الشهيد، حتى القداسة من النجاسة ستعيد. وبالأمس شعلت حربنا نار وحديد، والشعب طفاها وما خلاها تزيد. جيب لي حدا من الحاضرين قبالنا بيقبل حرب لبنان تشعل من جديد. لبنان تشعل، يقبل حرب لبنان تشعل من جديد. بعيد ميلاد الوحيد والوحيد غرمان، طف الشمع ما بينقام عيد. وما منستلم مكتوب من مطرح بعيد، لو شعل مكاتيبنا ساعي البريد. يا حاتم الطائي يا عنتر بوشديد، الكل ارتخوا لكن أنا عزمي شديد. بطفي همومي بجرعتين من النبيد، وبترك أبو النواس ينظمني قصيد. وكل ما العدو بأرضنا شعلوا إيد، لازم نطفي نارها بدم الوريد. ويا ما احترق بجنوبنا عمر الشهيد، حتى القداسة من النجاسة يستعيد. وبالأمس شعلت حربنا نار وحديد، والشعب طفاها وما خلاها تزيد. جيب لي حدا من الحاضرين قبالنا بيقبل حرب لبنان تشعل من جديد. يقبل حرب لبنان تشعل من جديد، يقبل حرب لبنان تشعل من جديد. الطفوا المحبة بالوطن كرمال مال، يا حبيبي هني سبب ويلاتنا هالشعب قال. الله. الطفوا المحبة بالوطن كرمال مال، هني سبب ويلاتنا هالشعب قال. ولولا منار الجيش تنزل على المجال، ما كان مطفي صار شر الاقتتال. حلو. اذكرت الجنوب إن كنت ما بتعرف اسأل، بالأنصرية عندما المحتل جال، اتسلل مطفي الضوء يمشي عالرمال، مثل الحرامي بقصد يغدر بالرجال. بنار الشعب والجيش تتشقف ومال، مليون شقفي عاليمين وعالشمال. هو ضوك إذا بتطفي بنية سيئة، ما بلحقك إلا بجيش الاحتلال. إلا بجيش الاحتلال، ما بلحقك إلا بجيش الاحتلال. إن ما ذكرت، إن ما نسيت نار المنجنيق باشتعال، هدت حصن خيبر ودم البطل سال. الله. ونار الضرمها بالكرامة جل جمال، لليوم بعده مجدها سحر وجمال. ولولا منار الجيش تنزل على المجال، ما كان مطفي صار شر الاقتتال. حلو. اذكرت الجنوب ان كنت ما بتعرف، اسأل بالأنصارية عندما المحتل جال تسلل مطفي الضوء يمشي عالرمال، مثل الحرامي بقصد يغدر بالرجال. بنار الشعب والجيش تتشقف ومال، مليون شقفة على اليمين اوعى شمال، وضوك إذا بتطفي بنية سيئة ما بلحقك إلا بجيش الاحتلال، ما بلحقك إلا بجيش الاحتلال، ما بلحقك إلا بجيش الاحتلال. أوف بالحرب جيش بلادنا الحر القدير وجه نداء لشعبنا ودق النفير، حتى القصف ما يشعل البيت المنير، طف الضوي بليلة القصف الخطير. يا حضرة الولعان فكر بالمصير، وعتم عسرك قبل ما راسك يطير. لحقتني بمحتل ما عنده ضمير، لحقته وسحقته وانطفى الوهج الكبير. لكن انت عمنبري شاعر صغير ومازال بالاطفال بتأثر كتير، حتى القلق ما يشعلك كلك سوا، بطفي عليك الضو بهز السرير. بطفي عليك الضو بهز السرير، بطفي عليك الضو بهز السرير. الاخطل دخل بالامس مطفي عالامير، زاح الفرزدق بالحكي وهزب جرير. ومهما طلع بالشرنقة عمري قصير، لا تشد فيي بيدبحك خيط الحرير. بالحرب جيش بلادنا الحر القدير وجه نداء لشعبنا ودق النفير، حتى القصف ما يشعل البيت المنير، طف الضوي بليلة القصف الخطير. ويا حضرة الولعان فكر بالمصير، وعتم عسرك قبل ما راسك يطير. لحقتني بمحتل ما عنده ضمير، لحقته وسحقته وانطفى الوهج الكبير. لكن انت عمنبري شاعر صغير ومازال بالاطفال بتأثر كتير، حتى القصف ما يشعلك كلك سوا، بطفي عليك الضو بهز السرير. أوف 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 أوف. يا مطفي صار لازم لك دعاية، الله تتقدر توصل على مستواي وتربيك وما تبقى الراس ترفع بحرقك، صار في عندي هواي. يا مطفي صار لازم لك دعاية تتقدر توصل اعلى مستواي وتربيك وما تبقى الراس ترفع بحرقك، صار في عندي هواية هواية. طفي الضوء عسريري المشعشع بنور الشعر عم خدد صباي، بلكي عالعتم بتصير تقشع بعين الموهبة لمعة ذكاي. وقدر يا الياس ما تنزل وتطلع وتطلب إطفائية للحماية. الله نار جهنم بوجهك مشرع لفحة رايحة و20 جاي. انت استاذ طلابك بتجمع لتعليم الكتابة والقراية، لاستاذ الشعر اصغي واسمع عوهج الشعر دوخ بملتقاي. حبيبي عادل، انا شاعر وحبيبي كل ما في يتطلع، بيشعل نار بيدوب بهواي. وقلت مع ولفك مجلد مصقع، كأنه مغطسينك بالقناي. حبيبي كل ما في يتطلع بيشعل نار بيدوب بهواي. وقلت مع ولفك مجلد مصقع، كأنه مغطسينك بالقناي. أنا شاعر حرق حاله تأبدع صور شعره مدى الكلمة مداي، اولعوا مثلي بمطلع كل مطلع، يا هاتوا التاج واعطوني العباي. أنا شاعر حرق حاله تأبدع الله صور شعره ومدى الكلمة مداي، ولعوا مثلي بمطلع كل مطلع، يا هاتوا التاج واعطوني العباي. تعا لبداية الإنسان نرجع، الوقت عصر التوحش والبداية. صدفة شرقة الصوان لمع فتح دهنه على درب الهداية، وبفضل النار صار كل شيء يصنع من المحراث القزاز البناية، ومسافات الطويلة راح يقطع بسيارة وبطيارة بسماية. الخمرة المشغل المصنع، الخمرة الكهرباء المشغل المصنع، بحريق النار انتاج كفاية. وإذا طفيت ناري رح بتركع قلت والكون عغبرة رضاي. الخمرة الكهرباء المشغل المصنع، بحريق النار انتاج كفاية، وإذا طفيت ناري رح بتركع انت والكون عغبرة رضاي. وطارق بن زياد البحر طوع حرق كل السفن مقصد وغاية، تحرم كل جبان للخلف يرجع إذا بترجع إلك 100 عصاية. طارق بن زياد البحر طوع حرق كل السفن مقصد وغاية، تحرم كل جبان للخلف يرجع إذا بترجع إلك 100 عصاية. ومع الثورات عفرنسا طلع وقت مملوكها زادوا الوصاية، بنار الشعب باستيل اتخلع روسو بيرق وفولتير راي. الله. وعمل ما حكم رومانوف بشع بروسيا، اوصفي ظلم وحكاية بلمعة فكر ثوري، الظلم خضع وبعده بيلمع ومثل المراية. وتقطاع الزجل يسجد ويخضع. حلو. وتقطاع الزجل يسجد ويخضع، بدها صار ثورة للنهاية. وأنا الثائر الحر الما بيفزع، ضرمت النار عن وعي ودراية. الله. وبإيدي مشعل الكلمة تولع، خلقني ربنا قدام امشي وخلقكم ربنا تمشوا وراي. يا عادل موقفك إلنا تناهى، وقبل ما تنتهي الحفلة تناهى. يا عادل موقفك إلنا تناهى، وقبل ما تنتهي الحفلة تناهى. احترم تاج الوحي والشاعرية لتعمل منبرك منبر فكاهة. شوف الشمس لهبتها قوية إذا بتزيحها متر بسماها، فيها بتحرق الدنيا الغنية وجريمة تحرق الدنيا وغناها. وحتى الأرض كانت بالهوية شعلة نار والمولى اصطفاها طفاها وكون عليها البرية، ويا ريته ولعك لما طفاها. حتى الأرض كانت بالهوية شعلة نار والمولى اصطفاها طفاها وكون عليها البرية، ويا ريته ولعك لما طفاها. السما بلا نار مثلي منطفية وغنية بالطهارة والنزاهة، وجهنم شاعل بنار الخطية انت من قدرها ومن مستواها. ويا محروبنا بالطائفية حرقت شعبنا واخدت مداها، إذا اشتعلت بنار المذهبية يطفيها باسم عيسى واسم طه. وأبار النفط ثروة عالمية إذا شعلتها بتحمل بلاها، لا مال ولا صناعة مادية ولا سيارة ولا طيارة بلاها. لما بتقطف الزهرة الندية حرقها بنارك بتفقد شذاها، ولما بتزرع الشجرة الفتية إذا شعلتها بتخسر جناها. أنا بهديك هلأ 500 ذوقي اختارها وقلبي اشتراها، أنا بهديك هلأ 600، أنا بهديك هلأ 600 ذوقي اختارها وقلبي اشتراها. شو رأيك انت تحرق هالهدية وتشلح قنبلة بوجه الهداها؟ وإذا بتشوف بالنار الشقية صبية كلها حسن ونباها، بتطفي النار من جسم الصبي اما بتنفخ بموقد صباها. حبيبي حبيبي، بتطفي النار بالبنت الصبية يما بتنفخ بموقد صباها. وانا الحبيت ليلى العامرية ورحت بالليل مطفي عاحماها، منها طلبت بوسي عاطفية عفاها طفيت اللمبة عفاها. هاي حلوة، هاي موافقك عليها، هاي مظبوط. وانا الحبيت ليلى العامرية ورحت بالليل مطفي عاحماها، ومنها طلبت بوسي عاطفي عفاها طفيت اللمبة عفاها. اتأمل آلة التصوير هي نموذج عن عطاك وعن عطاها من تأثير مفعول الضوي السواد بقلبها المطفي حماها. انتبه يا قايد الثورة الخفي إذا بنيرانها سيفك تباها، ما تنسى كل ثورة عسكرية بتحرق أهلها بذات المتاهة. لا نارك عمنابرنا قضية ولا منمشي وراها، للوجاهة كل حراشنا وقع الضحية الحرايق هالمصايب هالأذى. نحنا من رجال الأطفائية منعبد أرضنا وروعة حلاها، ومازال النار فيك جهنمية، هي بتركض تشعل وطننا ونحنا منركض نطفي وراها.